وبغاو نقلب الالومنيوم، هادو ما عنديش بهم الغرض، الا بغيت نخرجهم حتى نخرج هادو ونقلب على الاخر. سي كونتيتي جو بو لي كالكولي. مي cette relation-là, je vais l'appliquer. Ça veut dire, ça veut dire que N, la quantité de matière, ou là le nombre de moles d'aluminium, c'est 2 fois 3 la quantité de matière ديال البروم BR2. Voilà. Donc, هذا ça départ. شنو هي الكتلة ديال الالومنيوم؟ هي الكتلة المولية ديال الالومنيوم، متفقين معايا؟ في كمية المادة. واش متفقين؟ la masse ou bien la masse de l'aluminium, c'est la masse, c'est la quantité c'est le nombre de moles fois la masse molaire de l'aluminium. Donc ici je peux l'écrire ainsi, la masse molaire de l'aluminium. Alors شكون هو السؤال؟ ما هي الكتلة القصوية؟ يعني إلى هذا التحول كله لهذا الجهة، هذا هو المعنى ديالها. ها هي هاد لا ماس مولير، الكتلة المولية ديال الألومنيوم فاش في كمية المادة الألومنيوم. هاد كمية المادة الألومنيوم اللي عندي هنا هي 2/3 2/3 فاش في لو نومبر دو مول ديال اش؟ ديال البروم BR2. وشنو هي لو نومبر دو مول دو بروم؟ شنو هو لو نومبر دو مول دو بروم؟ Si vous voulez, شنو هي؟ nombre de moles de brom, c'est la masse ديال البروم ياك sur la masse molaire tout court. واش متفقين معايا؟ لو نومبر دو مول فاش كنقولوا كمية المادة هي الكتلة المولية ديال واحد العنصر اكس، الكتلة ديالو على الكتلة المولية. دونك انا الا بغيت هاد الكتلة المولية، بحال انا عندي هاد الكتلة المولية هي الكتلة ديال الألومنيوم على الكتلة المولية ديالها. دونك jusqu'ici je peux effacer tout ce qui est au haut. غادي نخلي غير هادي، هاد ليكواسيون، هادشي صافي، هادشي ساليناه باش ما خرجت منو داكشي اللي بغيت. je peux passer, je peux effacer tout ceci et je continue. D'accord? Quantité de matière, hein? Alors je passe, alors je continue. غادي نكمل. غادي نجيب هادشي اللي عندي هنا نجيبو لهنا. اش عندي لا ماس، هاد الكتله علاش تنقلب ديال الالومنيوم هي لا ماس مولير ديال الالومنيوم. هادي راه عندي في لا طابل دو مندلييف، هادي 2/3 خرجها لهنا على برا، سي صا. كيسكو جي écrit درنا كيسكو جي في؟ قلت لا ماس سي لا ماس مولير ياك، وهادي فوا، سي صا. درت هنا ان نومبر دو مول جبتو من هنا، هو 2/3 نومبر دو مول، ها هو 2/3 نومبر دو مول. غير انا اش درت في النومبر دو مول؟ قلت هاد لو نومبر دو مول هو لا كونتيتي دو ماتيير سور لا ماس مولير. سي لا ماس ديال لو كور سور لا ماس مولير. اسكو سي كلير؟ جو كونتينيو. دونك عندي 2/3 M de l'aluminium fois M ديال BR2 sur sa masse molaire. Voilà. دابا هنا غندير التطبيق هذا، عندي كلشي داكشي. كاينه قضيه ما عنديش لا ماس ديال البروم، عطاوني اش؟ عطاوني الحجم. غير نرجعو. ياك هاد لا ماس ما عنديش هادي ام BR2 اشنو هي؟ اش كنعرفو شكون هي غو؟ هي ام سور في ياك؟ في في ديك 2 مليلتر، و ام سي لا ماس. دونك اش بغيت انا بغيت هاد ام ديال BR2 اشنو هي؟ هي غو في في، غو و في. انا راه تنقلب على هادي باش نعوضها هنا. غو غادي نعوضها، شنو هي غو؟ هي غو صفر دي في في. دونك ها هي ام BR2. إلا وصلت لهنا تحل المشكل. غادي نجي نعوض فاش فهاد العلاقة غنسميها العلاقة 1
نعوض في واحد باش غادي تولي عندنا غتولي ام. علاش تنقلب ديال الالومنيوم؟ سي كوا؟ سي دو تيير لا ماس مولير د الالومنيوم. ام ها هي، هاد ام ديال البروم ها هي عندي، هي غو فوا غو صفر دي في في على ام اشنو؟ بي ار 2. فوالا. غندير التطبيق العددي. J'ai tout là d'avant. D'accord? عندي جميع المعطيات. بون كاينين دي شوز هنا اللي خصكم نتوما تحسبوهم. جو كخوا راسكم تخرجوا لا طابل دو منديلييف. D'accord? خصكم ترجعوا لا طابل دو منديلييف. Je vais voir. Moi j'ai fait le calcul. Voilà. Oui, effectivement. Alors, l'application numérique, c'est donc là, c'est عددي. Puis on c'est déjà 80%. Donc la masse de l'aluminium على شكل نقولوا هي 2 tiers ديالاش. Alors الالومنيوم عنده 27 ها هي. هاد الالومنيوم لا ماس مولير د الالومنيوم 27. غو قلنا واحد ديال الماء ياك. الدي راه عطينا لكم 3. الدي هي 3.1. بون جو كخوا كي هي وي دي تطبيق عددي ياك. الدي واحد بقات لنا في ها هي 2 ميلي، هي 2 في 10 أس ناقص 3 باش نرجعو للليتر على 79.9 في 2. علاش في 2؟ في 2 في 2 مابقاش عندنا بي ار 2. بي ار 2 بي ار وحده هي 79.9 نضربها في 2. إذا إلا حطيتو هذا الرقم هكذا ودرتو الكالكول غتلقاو ابوبري 0.69 وغاديه، يعني ابوبري 0.7 غرام MAL. Voilà, et on vient de terminer cet exercice. Alors, à la prochaine fois, nous aurons l'occasion de faire d'autres exercices, l'exercice 6 et 7. Et bon courage.